أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو القدوس السلام الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار سبحان الله سبحان الله عما هو الله الخالق البارئ المصور الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.